نسألك سؤال. تفضلي حبيبتي. فدوى لوجهك زاد فضلك، ما هو كرم السامع والشايفنا وكرم حضرتك ومسامعك، ما هو أسرع حيوان طائر على وجه الكرة الأرضية؟ الصقر يمكن. النسر. يعني هو أسرع حيوان عصفور له طير. كتكوت. لا ما يصير، حددي. الصقر يعني. خلينا نقربها، هو صح من أصناف الطيور لكن هو لا هو ما هو أليف بس ما يستطيع الطيران بشكل مباشر بشكل بعيد، لكن هو مصنف من قسم الطيور. أنت قلتي أسرع. هو الأسرع، مصنف من قسم الطيور، أسرع مو بالطيران، بالركض. النعامة. اي النعامة. شنو محمد؟ قلتي الطيران ما قلتي بالركض. لا هو يعتبر طائر، نوع من انواع الطيور، لكن انا ما